نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، رسولنا النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، نور هذه الأمة وضياؤها، وشفيعنا يوم الحساب. بسم الله، صباحنا وصباح الملك لله. شوفوا البنات، انا كل صباح لازم كي نوض نغسل ونصلي ونشرب كاس ماء الفراخ. كاس ماء الفراخ خير من الدواء، يصفي ال corps من كل السموم. وشوفوا البنات، انا ديما مرة في شهر، مرة في 20 يوم، ديما انا نحط الشيح في الماء ونشربو منه، يبقى يطلق يومين ولا نشربو منه ومن بعد نحيه، ما نشربوش ديما، ماهيش مليحة بهاد المرورية بزاف ال corps. هذه هي. نسخن الكسرة تاع البارح باه نفطرو، خبزتها البارح صبحت الصباح، راني جيت نسخن فيها نفطرو بها. مش لازم الكرواسون، مش لازم les gâteaux تاع برا، مش لازم العبد كي يلقى هكا حاجة طبيعية خير. كاكل فيق القهوة، نخلي راح نغسل الماعن باش ندير الغدا. في اي بيت جزائري اللي نباتو عليه نصبح عليه. ها انا راح نغسل الماعن تاع الفطور والعشاء. بسم الله. في جافيل. انا راح نحط اللوبيا باش ندير الغدا. تجت هذه نغسل فيها كلشي مسخ. هذا البنات الروتين ونهار الجمعة، الغدا تاع الجمعة. راني درت اللوبيا، شوفي كي سجات، شوفي جات على كيف طايبه عسل بنين. انا ما نشتيش في اللوبيا الطماطم بزاف، ننقص منها تاع البايط، هي كنا normalement نطيبو غير تاع الكعب. هنا الخبز شوفي يبيعوا فيه عجينه، يدخلوه ويخرجوه ال four، والتاليه والجهد اللي يخلص كل يوم نخبز. الحمد لله نشكروا ربي على النعمة هذه مهما كان كي لقيناها، نحمدوا ربي ونشكروه. شوفوا البنات، دعموني باشتراك و commentaire مليح باه تطلع القناة ويوصلكم كل جديد. هيا في الامان للفيديو القادم بإذن الرحمن.